Movie's over. Go home. زمان بيكسار كانوا بيعملوا افلام ليها لمسة سحرية مفيش اي استوديو تاني عارف يعمل زيها. انما حاليا ما بقوش يعملوا افلام باللمسة دي. المجازفة والخيال والافكار وتحدي التكنولوجيا اللي كان عندهم زمان ما بقاش موجود دلوقتي، ودي مش مشكلة. بيكسار سلمت الرأي صحيح انهم ما بقوش زي زمان وبقوا بيعملوا افلام رسومية هدفها تجاري اكتر، بس بيكسار عندهم كتالوج افلام عظيمة جدا نزلت على مر السنين، مجموعة من اعظم كلاسيكيات الرسوم المتحركة لمجموعة من أعظم الأفلام السينمائية على الإطلاق، وحتى أفلام مش عظيمة بس فيهم حاجة تخليهم أفلام عالية من ريحة بيكسار. كتكريم لبيكسار وعلى العظمة اللي قدموها لنا من البداية لحد النهاردة، هنبص على أعظم 13 فيلم عملوه على الإطلاق. لكن قبل ما أبدأ عايز أبص معاكم على لوكا وإنسايد أوت. سيناريو الفيديو الأصلي كان هيفتتح معاكم بفيلم إنسايد أوت كرقم 13 في القائمة. إنسايد أوت فيلم مش وحش لو المشاهد مش هينتبه لكل صغيرة وكبيرة في الفيلم. الفيلم ترفيهي ويسلي الوقت ويخلي المشاهد العادي يضحك ويقوم بوظيفة إنه يسلي الأطفال. بره عن كده فالفيلم ده مليان مشاكل إبداعية بالهبل، سيناريو متخبط في كل حتة وماسك نفسه بالعافية مفهوش أي نوع من المنطق، والمخرج نفسه معترف بكده. الشخصيات مش حاجة حلوة يجذب المشاهد بره عن التصميم بتاعهم ولستة مشاكل تانية، بس لا يزال فيلم قابل للمشاهدة بعض الشيء وحاجة حلوة فيها لمسة بيكسار. لوكا بقى فيلم مفهوش اللمسة بتاعت بيكسار، وباين جدا انه فيلم ممكن يطلع من دريم ووركس، بس الفيلم قابل للمشاهدة جدا بغض النظر عن المشاكل اللي هذكرها. كل مشاكل فيلم لوكا انه محروق في كل حاجة، الشخصيات، العالم، التصرفات، المواقف، وكل حاجة ممكن تحصل معروفة. بعد مقدمة الفيلم المشاهد ممكن بكل سهولة يتوقع ايه اللي هيحصل وفعلا هيحصل. كمان الفيلم بسيط جدا ومش بيجازف ولا بيحاول يعمل حاجة تدهش المشاهد او غيره. احنا حرفيا بنتفرج على فيلم كأننا بنطلع فيديو ذكريات قديمة ومصورينه وبنشوفه. الفيلم مش بيستثمر في نفسه، مش بيستثمر في شخصياته، مش بيستثمر في اي حاجة خالص. لكن على الجانب الاخر ده فيلم يتشاف عكس انسايد اوت. القصة والسيناريو متركبين كويس والاحداث مش مترمية في كل حتة عشان الفيلم يلاقي عذر انه يورينا العالم بتاعه. رسومات الفيلم جميلة وباقي الفيلم ممتع جدا للمشاهدة. مش فيلم معمول عشان يبهر، لكن الفيلم معمول عشان يسلي الوقت، وده السبب اللي خلى لوكا رقم 13 في القائمة. رقم 12 توي ستوري 4. ده فيلم ملوش لازمة، محدش طلبه او كان عايزه، لكن ديزني كانوا عايزينه عشان يلم ايرادات. بوظ نهاية الفيلم التالت كلها وشخصية باز وبناء باني في الفيلم التالت، ده غير مشاكل جون لاستر في الكواليس. يعني ده فيلم خربان خالص ومعرفش ازاي خرج سليم بالشكل ده. رسوميا بقى فالفيلم ده يعتبر اعظم فيلم رسومي على الاطلاق خرج من بيكسار. اضاءة، جرافيك، غبار، الفيلم ده كل حاجة من رسوم لفيجوالز لاستخدامات تقنية واخراج، فهو عظيم جدا لدرجة تبينه انه فيلم لايف اكشن. باقي الفيلم بقى ما كانش عظيم جدا ومليان حشو في معظم الشخصيات. مع ذكر اللي قلناه عن باز وباني، البناء بتاع وودي مليان حشو مش حلو في الفيلم، اللي هو احنا لازم نخليه يبان انه شخصية ملوش اي لازمة وفي النهاية يسيب باقي اللعب عشان يقدروا يعملوا قصة حواليه. انا فاهم انهم كانوا عايزين يعملوا فكرة ايه اللي هيحصل لو طفل ما بقاش يقدر لعبة نفس التقدير، بس التنفيذ كان زي الزفت في الفيلم ده. الفيلم مليان مشاكل كبيرة قوي في السيناريو، لكن المشاهد العادي مش هيلاحظها. وجزء من اللي الفيلم ده فعلا يتشاف هو انهم عرفوا يعملوا بناء الشوكة عالي جدا ومش واخد اكتر من وقت على الشاشة، مش زي افلام تانية مش هنذكرها. رقم 11 كوكو. كوكو مش من الافلام الرسومية اللي احب ارجع لها كل فترة زي سبايدر فيرس او مونسترز انك، لان الاتنين دول استاهلوا انهم يتشافوا فعلا اكتر من 5000 مرة ومش مرة واحدة. الاتنين ممتعين جدا وبيعاملوا المشاهد باحترام زايد عن اللزوم، والاخير ان المشاهد بيطلع فرحان من التجربة. كوكو فيلم حلو وتجربة حلوة للمشاهد، لكن الفيلم ده مالوش اي داعي ان اي حد يرجع يتفرج عليه تاني زي الفيلمين اللي قلتهم. مفهوش اللمسة بتاعت بيكسار، العالم كله عبارة عن نسخة من العالم بتاعنا مفهوش اي ابداع، وكمان بناؤه سيء. النهاية السعيدة بتاعت الفيلم ما كانتش حلوة وما استحقهاش اصلا، ده غير انها اصلا مش اسلوب بيكسار وفيها نوع من الكرواتة. كوكو فيلم حلو المرة او اتنين، لكن اكتر من كده فالفيلم ده ما يستحقش.
يعني معنى أصح تجربة سينمائية أحادية وخلاص. ال7 أفلام اللي جايين كلهم أفلام كلاسيكية، أفلام عظيمة طلعت من بيكسار بنحب نتفرج عليهم وهنفضل نتفرج عليهم. رقم 10 سول. أنا سبق وقلت ليه الفيلم ده عظيم، فهختصر. الفيلم ده بيتعامل مع الإضاءة وبيضمها جوه القصة بطريقة عظيمة، بيورينا قصة الموت والحياة وسبب الحياة بطريقة كرياتيف جدا، وبيدي للإنسان رسالة حلوة. التعامل مع عالم الفيلم والشخصيات والأفكار الإبداعية اللي القصة ماشية بيها مش عظيمة، بس تم استخدامها بشكل ممتاز عشان تماشي القصة. كمان دمج الرسوم الثنائية الأبعاد بستايل ما شفناهوش قبل كده كان حاجة ممتعة ولذيذة جدا. فعلا كان الوداع الممتاز لبيكسار بتاع زمان. رقم 9 توي ستوري 3. كل اللي الفيلم ده بيعمله انه حاطط العاطفة في كل بناء بيحصل في الفيلم، من اول الشخصيات والعالم لحد الموسيقى والاخراج. وبدل ما اندي بقى عبارة عن سير بيمشي القصة زي الفيلمين اللي فاتوا، بقى في الفيلم ده هو الشخصية الرئيسية الغير مباشرة اللي مش بس القصة حواليه، بل بيكسار بتستخدمه وبتشكر بالجمهور انهم فضلوا مع بيكسار من البداية. ده مجرد فيلم من افلام عظيمة وقليلة تستخدم العاطفة بشكل ممتاز عشان تطلع لنا عمل فني عظيم. رقم 8 Finding Nemo. الفيلم ده عبارة عن رحلة جميلة جدا في أعماق المحيط. رسومات الفيلم ده كرياتيف جدا، مش عظيمة عشان واقعية، بل عظيمة عشان احنا اكتشفنا عالم ما كناش عارفين انه جميل بالشكل ده. أعماق البحار فعلا حاجة تريح العين وتحبب أي شخص انه يبص عليها. سبونج بوب نجح في كده، وأكيد Finding Nemo عبارة عن إجازة في هيئة فيلم ممتع جدا، بيحبب المشاهد في العالم بتاعه وفي رسوماته وشخصياته، وهو نفسه فيلم مش عظيم بسيناريو متوسط. أندرو ستانتون كان عارف انه صعب يعمل قصة ممتازة للفيلم شخصيات سمك عادية، فعمل اللازم للقصة وخلى العالم هو اللي المشاهد يحب يتفرج عليه. فيلم في غاية الجمال ومن أكتر الأفلام المبدعة رسوميا اللي خرجت من بيكسار. رقم 7 توي ستوري بس. ده فيلم عبقري جدا. استخدام الرسوم الثلاثية الأبعاد في حالتها التقنية في الوقت ده، وكمان تحويل الحالة التقنية لفكرة فيلم كاملة عبقرية جدا. السيناريو نفسه بغض النظر انه اتغير اكتر من مرة، لكن انه اتحط عشان يليق للمشاهدين الكبار، اولا مع الاحتفاظ بفكرة ان الفيلم عائلي. I think the word you're searching for is Space Ranger. The word I'm searching for, I can't say because there's preschool toys present. وكمان يحط كمية بناء شخصيات عالي في وقت صغير يخلي السيناريو ده عبقري. فكرة الفيلم كلها بسيطة جدا ومنطقية حتى تصرفات الشخصيات. احنا بنتكلم ان طفل عنده فضول يعدل او يجرب او يدمر في الالعاب لمجرد ان ده طفل بيفكر في كده، والفيلم بيتعامل معاه على انه شخصية شريرة من منظور اللعبة بتتحرك. الفيلم ده عظيم جدا وعبقري انه يطلع لنا كل الالعاب بيشعروا بيه من خوف غيرة وخطر بشكل عظيم جدا. ده فيلم حط بيكسار جوه دايرة السينما، ومن ساعتها وهم كل اللي عملوه كان عظمة. بغض النظر عن التكسترز وحركات الرسومات، الفيلم ده عمر كويس جدا مع الوقت. رقم 6 أب. ازاي تخلي بيت يتكلم من غير ما ينطق، يبقى عنده احساس ويكون في روح. خيال بيت دكتور يسطع من جديد في الفيلم ده، بيستخدم الصمت والاخراج والالوان والموسيقى عشان يخرج لنا كم عظمة هائلة في الفيلم ده. بغض النظر ان شخصية إيلي ظهورها متواجد فقط في اول الفيلم، لكن في الحقيقة هي الشخصية الرئيسية بتاعت الفيلم كله. شخصيتها ما كانش مجرد ظهور جسدي في اول الفيلم، بل هي البيت الطائر كله اللي الفيلم بيحكي قصته عليها. بيت دكتور بيبدع في الفيلم ده وفي اخراجه. إيلي من اول الفيلم وهي الشخصية الرئيسية، لكن في نهاية الفيلم الامور كلها تنقلب رأسا على عقب، وكارل هو اللي بيبقى الشخصية الرئيسية مع الاحتفاظ ان إيلي هي اللي مازالت بتمشي القصة. الفن مع الخيال جميل، وكل اللي بيكسار عملوه في الفيلم ده كان جمال غير متوقف. اللي بيكسار كانوا بيعملوه ما كانش فيلم، بل كان قطعة فنية بتتحرك، بيحترموا المشاهدين وبيستخدموا الرسوم المتحركة بأشكال إبداعية رائعة. فيلم أب مليان بناء شخصيات تحرك العالم كله جوه الفيلم وبشكل رائع. مشكلته ان معظم اللي بيتفرجوا عليه مش هينتبهوا للحاجات ديت وهيبصوا على اول ربع ساعة وخلاص.
رقم 5 Toy Story 2. And as the years go by, our friendship will never die. اولا كده عايز احط لكم معلومة ان الفيلم ده اتعمل في 9 شهور فقط. قصة الفيلم والشخصيات والتصرفات العظمة اللي حصلت في النص اتعملت في 9 شهور فقط، بعد ما كان هيبقى فيلم خربان في الاصل. ده لوحده يعلي الرانك بتاع الفيلم بشكل تلقائي. الفيلم نفسه عظيم جدا. الفيلم ده مش بس استمر على نفس جودة الفيلم الاول، بل علّى عليها جدا وقدم شخصيات اكتر بشكل مفهوش اي احساس بكروتة. الفيلم قدر انه يحط شخصيات جديدة ويبني عليهم ويطلع مشاعر، مع ان القصة نفسها باينة انها قصة من الفيلم الاول بس معكوسة. بينما الفيلم الاول كان هادئ من مكان لمكان، الفيلم ده بيتحرك وبيستخدم شخصيات اكتر عن الفيلم الاول عشان يحكي القصة، وكمان بيضمن لمسات اضافية زيادة عشان تزود العظمة. ده غير النكت العظيمة بتاعت الفيلم اللي كل ما بشوفها بضحك لا تلقائي. I can't believe I have to drive all the way to work on a Saturday. All the way to work! الفيلم ده بيورينا بيكسار في وقت الورطة، حتى لما كانوا قدامهم وقت صغير طلعوا عملوا حاجة للتاريخ. الفيلم ممتاز جدا في كل الأحوال، ما كانش باين ان الجزء الأول معدل ولا متضاف عليه، بل بيكمل القصة وفي نفس الوقت فريش وأصلي. هي دي بيكسار اللي بتجازف اللي احنا نعرفها. رقم 4 ماسترز إنك أو شركة المرعبين المحدودة. I was on TV! في الفيلم ده احنا بنشوف فيه خيال الطفل في المخرج بيت دكتور لما يحب يورينا فكرة ويجيب الفكرة ويبني عليها عالم. فكرة بسيطة، وحوش تحت السرير أو في الدولاب. هيحصل لو عملنا لهم عالم خاص بيهم، والتخويف ده شغلهم، وكل شخصية مختلفة عن التانية، وكمان ليهم شغلانة مختلفة وليهم لازمة على الشاشة، والعالم مختلف عن العالم بتاعنا مش مجرد نسخة تانية، والشخصيات الرئيسية ممتازين جدا مع بعض وليهم بناء عظيم ويكتشفوا حاجات في شغلهم ولا احنا ولا هم يعرفوها. ثانية واحدة يا جماعة، ده الخيال العبقري بتاع المخرج بيت دكتور. الراجل خد فكرة بسيطة جدا وبنى عليها عالم كامل يعمل ويتحرك ويفكر. مميزات الرسوم متحركة بتظهر بقوة في الفيلم ده، وقد ايه هي بتخلق لنا حاجات عظيمة ما نقدرش نشوفها بأي شكل تاني. اضافة على كل اللي قلناه وان القصة بتاعت الفيلم نفسه عظيمة، البناء بتاع مايك وسالي كثنائي وكشخصيات حرفيا بناء رايق جدا. البناء بتاعهم سريع وخفيف، كأن واحد بيرمي السلام او واحد جاي يفضفض معاك على القهوة. وباقي بناء الشخصيات برضو عظيم جدا، بنائهم ماشي بسير خفيف، اللي هو الشخصيات ديت رايحين في حالهم وممكن يرجعوا تاني على الشاشة عادي. كل حاجة في الفيلم ده ماشية خفيف وبناخدها بمنظور شخصيات الفيلم ده. فيلم حرفيا الخيال رفعه. التلات افلام اللي جايين هم اعظم 3 افلام سينمائية نزلوا من بيكسار. الرانك بتاعهم هيكون مختلف من واحد لاخر، لكن ده لا يعني باي شيء ان واحد منهم اسوأ من التاني. التلاتة يعتبروا على خط مستقيم اعظم من بعض وبيعلوا على بعض. رقم 3 وولي. اعظم قصة حب مش لازم تكون ما بين الانسان والانسان، واندرستانتن بيثبت لنا كده وبشكل فاخر. اندرستانتن بيرجع تاني وبيعمل تجربة سينمائية عظيمة، لكن المرة دي هيصمم لنا الارض في اسوأ صورة وهيودينا الفضاء نستمتع. ستانتن بيحب الافكار اللي فيها تنفيذ صعب، وبيعمل حاجة جديدة في الفيلم ده، اخراج المشاعر والحب والافكار من روبوتات. ستانتن عمل شغل فاخر في الفيلم ده، قصة رومانسية كأساس للفيلم، وتلوث ورسائل اهتمام بالبيئة كفكرة سنوية. والفيلم بيدينا واحدة من أعظم قصص الحب اللي اتشافت في السينما بأقل كلام يقال، وبالإضافة إلى إخراج وسينماتوجرافي في قمة العظمة. بينما بيت دكتور عمل عالم عظيم، اندرستاندن هيحببنا ويمتعنا بالعالم كله. الراجل ده بيحب الإخراج الصامت واللقطات الطويلة، ومبين جدا في الفيلم ده زي ما عمل في فيلم فايندينج نيمو. لكن هنا نص الفيلم مفهوش كلام، نص الفيلم ماشي بإخراج عظيم كله عبارة عن حركات، بيطلع حركات ولغة جسد من روبوتات ساكنة بشكل عظيم جدا. وولي وإيف الاتنين فيهم عيوبهم الصناعية كروبوتات، لكن اتعمل ما بينهم قصة حب تتف على معظم الأفلام الرومانسية. الفيلم ده حرفيا تحفة سينمائية فاخرة، فيلم سينمائي عظيم جدا.
ونفسي يرجع تاني يتعرف في السينما لمجرد التجربة السينمائية العظيمة اللي بيطلعها. فعلا بيأدي كل أدواره كفيلم عظيم، وفي النهاية بيطلع المشاهد فرحان جدا باللي شافه. رقم 2 The Incredibles. And got busy! It's a whole family of supers! زي ما احنا طول الفيديو عمالين نقول، بيكسار بيعرفوا يعملوا قصة حوالين فكرة. ازاي بقى نعمل فكرة فيلم عن العائلة بشكل واقعي لكن باستخدام الرسوم المتحركة؟ أبطال خارقين يا عمنا. براد بيرد في الفيلم ده بيورينا ليه الرسوم المتحركة ممكن تستخدم عشان تقول قصة بسيطة جدا بشكل في قمة العظمة والإبداع، وبإضافات خيالية تحسن من صورة الفيلم بشكل غير طبيعي. براد بيرد عامل قصة فعلا حقيقية وفعلا بتحصل في واقع أي أسرة على كوكب الأرض. كل الدراما والمشاكل ما بين الأب والأم والعيال وتصرفاتهم مهما كانت تفاهتها لحد واقعيتها منسوخة في الفيلم ده بشكل عظيم جدا. بالمناسبة الأداء الصوتي في الفيلم ده جامد جدا في ليفل تاني خالص، وبتساعد انها تطلع العظمة بتاعت الفيلم بشكل ممتاز. للأسف الفيلم ده متدبلج الصراحة. Violet! Mayday, mayday! India Gulf 909 or his buddies spiked! Abort! Abort! There are children aboard! Say again, there are children aboard this... No! Put a field around us now! I've never done one that big! Violet! Do it now! على ناحية فكرة الأبطال الخارقين وبقى القصة، فالفيلم برضو عمل حاجة حلوة للناس اللي بتحب الأفلام الخارقة والشخصيات الخارقة والقوى الخارقة وهكذا. الفيلم يعتبر نوعا ما بيردي للأبطال الخارقين، بيروشن على كل حاجة بيعملوها، بس السيناريو برضو عظيم، ومش كل حاجة تريقة وروشنة، بل بيحطها في السيناريو بشكل منطقي جدا لهدف زيادة بناء الشخصيات في الفيلم بشكل عظيم. عندنا برضو أعظم شرير اتعمل في أفلام بيكسار على الإطلاق، ومن أعظم الشخصيات اللي اتكتبت في تاريخ أفلام بيكسار. سيناريو الفيلم ده عظيم، وواحد من أعظم الأفلام اللي اتكتبت في تاريخ السينما. كتابة الشخصيات لكل شخصية في الفيلم ده عظيمة جدا ومليانة تفاصيل صغيرة بس بتخدم الفيلم بشكل عالي، وكل فعل بيحصل على الشاشة برضه بيخدم بناء الشخصيات بشكل كبير جدا. تصميم الشخصيات والعالم والأكشن إنه لسه بيحتفظ بفكرة إنه فيلم أبطال خارقين، وكمان يدينا أكشن خيالي لكن منطقي. السيناريو ده فيلم السيناريو خدمه أكتر من أي حاجة تانية موجودة فيه. براد بيرد لوحده قدر يعمل العظمة دي كلها، وفي المقابل طلع لنا فيلم أبطال خارقين عظيم، فيلم سينمائي ممتاز جدا، وفيلم بقصة شخصيات وأكشن وعالم وسينماتوجرافي مفيش أحسن منها. فعلا فيلم يتلخص إنه ماستربيس. رقم 1 راتاتولي. I'll make this easy to remember. Keep your station clear or I will kill you! براد بيرد المرة اللي فاتت عمل سيناريو عظيم جدا، صنع من خلاله تحفة سينمائية وفيلم ترفيهي وشخصيات عظيمة، فقرر يعمل كده تاني بفكرة مختلفة تماما. الشغف هو اللي قصة الفيلم كله بتدور حواليه، لكن طبعا دي بيكسار واحنا مش هناخد الأفكار المباشرة ونطبقها على الإنسان. الخيال في الرسوم المتحركة مهم جدا وبيساعد انه يطلع لنا عظمة تعلي من المشاهدات بتاعة الفيلم. فار عنده الشغف انه عايز يطبخ، لكن الفيلم مش هيعرفنا ان الفار بيحاول يطبخ طول الفيلم، بل الفيلم عبارة عن كتاب مليان مغامرات مختلفة. احنا بنتكلم ان الفيلم فيه اكتر من 7 قصص مضروبين مع بعض في الخلاط ومطلع لنا العظمة اللي موجودة. واللي تاني مرة السيناريو بيخدم الفيلم اكتر من اي حاجة تانية، بس ده جزء صغير من اللي مخلي الفيلم ده عظمة. مايكل جيكينو عامل موسيقى في الفيلم ده ما ينفعش تتقال عليها موسيقى، الموسيقى حرفيا بتليق مع المشاهد بشكل عظيم، ودي حاجة انا مش شايف ان اي حد مقدرها خالص الصراحة. الموسيقى فيها روح في الفيلم ده تحرك القصة بدون اننا حتى نسمع الشخصيات تتكلم، ولما فعلا بتظهر مع المشاهد اللي بتحتاج كلام فهي بتليق جدا ومش مجرد ضوضاء جانبية في الخلفية. ولو ذكرت السيناريو بتاع الفيلم اكتر من مرة فخلوني اذكر الشخصيات العظيمة بتاعت الفيلم ده. الفيلم ده مفيهوش اي شخصية شريرة، سكينر عبارة عن واحد مغرور وملوش اي دور كبير بيحصل في الفيلم غير انه يزعج لينجويني. ايجو برضه مش شرير وبنشوف كده في نهاية الفيلم. الفيلم ده مليان عظمة وعارف جمهوره هو بيعمل ايه والرسالة اللي بيقولها. الفيلم ممتاز جدا كتجربة سينمائية واخراج وكل الجمال اللي ممكن يتشاف في فيلم عظيم، لكن اللي بيميز الفيلم ده هو تنفيذه. التنفيذ بتاع الفيلم مش مباشر لكنه عظيم، شخصيات مختلفة بتعمل حاجات مختلفة، لكن في النهاية الفيلم بينهي القصة بشكل عظيم. هاي نوت.
الهاي نوت بتاعت الفيلم ده ما كانتش في الاخراج العظيم، ما كانتش في الشخصيات ولا القصة ولا الالوان ولا الرسوم العظيمة ولا اي حاجة عظيمة تانية قدمها الفيلم ده، بل النقد الاخير بتاع ايجو. النقد الاخير بتاع ايجو هو اعظم خطاب نقدي سمعته في فيلم سينمائي، خطاب حرفيا يخلي المشاهد بعد ما يسمعه جسمه يقشعر ويحس براحة نفسية وفرحة غير عادية. هي دي قمة بيكسار في الافلام الرسومية. طبعا في حاجات عظيمة انا ما ذكرتهاش عن الفيلم ده، لكن لو ذكرت كل كبيرة وصغيرة في الفيلم ده فالفيديو هيطول قوي. الناس دي هي اللي عملت بيكسار، هي اللي طلعت الخيال والجمال والعظمة والشخصيات والعالم وكل حاجة احنا بنحبها منهم. الفيلم كان بينزل من بيكسار كان بيهز السينما كلها، بنشوف عظمة في بناء الشخصيات، العالم وغيره، وكمان الافلام كانت بتحمل وراها رسائل، والناس اللي كانوا شغالين نفسهم كان عندهم شغف وعظمة بيطلعوها في الافلام بشكل رائع. الاستوديو ده بعد 3 افلام عملهم بقى اسم قوي جدا في السوق لوحده، مفيش استوديو تاني وصل للقوة دي وفي الوقت الصغير ده. بيكسار دايما كانوا بيجازفوا وكانوا بيعملوا حاجات عجيبة وعظيمة تطلع افلامهم مختلفة واحسن افلام تتشاف في السينما. شكرا لمتابعة الفيديو واسيبكم تكملوا بقية يومكم. بيس.